السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا نوسيون دو مارشي. الوغ هاد لو مارشي هذا كاين في لا بارتي ديال لا فونكسيون كوميرسيال، ولكن انا حاولت نديرها بوحديتها لان غالبا ما كنلقاوها في بزاف ديال لي موديول في بزاف ديال النطاقات. دونك انا حاولت نفصلها على لا بارتي ديال فونكسيون كوميرسيال ونديرها في فيديو بوحدها باش يكون الشرح ديالها واضح وتبقى الفيديو ديالها معزوله. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا ديفينيسيون دو مارشي، نعرفوا شنو هو لو مارشي. Donc, le marché est le lieu où se confrontent l'offre et la demande d'un bien ou d'un service et sur lequel se forme le prix. يعني le marché هو واحد المكان اللي كيتواجه فيه العرض والطلب ديال العرض والطلب. شنو غنعرضوا شنو غنطلبوا؟ واحد البيان ولا واحد السيرفيس sur lequel se forme le prix. Donc فهاداك لو مارشي كيتخلق لو بري ديال الحاجه، داكوغ؟ حيت لوفر لا دوموند عندهم واحد الدور كبير في لا ديتيرميناسيون دي بري. دونك هذا هو السوق ما كنعنيوش به شي حاجه فيزيك، يقدر يكون غير ابستري، يعني ماشي ملموس. يعني السوق ما كنعنيش به سوبر مارشي ولا سوق فيه البيع والشرايه، كندويو على السوق هو اي بلاصه كتلقى فيها لوفر اي لا دوموند، كان فيزيك ولا ماشي فيزيك راه كيتسمى سوق. بحال مثلا البورصه. دونك البورصه كيبيعوا فيها اسهم، هي راه فيها طلب وعرض ولكن ماشي فيزيك، يعني غير باغ اسهم ما كنقيسوهمش، غير ملموسين، داكوغ؟ دونك هو واحد المكان يقدر ابستري جون ماشي فيزيك ما كنمسوش بيدينا où se confrontent l'offre et la demande d'un bien ou d'un service et sur lequel se forme le prix. donc هنا شفنا لا نوسيون ديال لوفر ولا نوسيون ديال دوموند و بري. نحاولوا نشرحوا كل وحده فيهم باش حتى لا تحطوا لينا مثلا في الامتحانات مسطرين عليهم وقال لك شرح لي شنو كتعني اوفر ولا شنو كتعني دوموند، تلقى راسك ديجا عارفهم. Alors l'offre, c'est la quantité des biens et services à vendre pour un prix donné. يعني هما هي الكمية ديال البيان والسيرفيس اللي كنديروهم في واحد مارشي باش يتباعوا مقابل واحد الثمن مهم معين على حسب الشخص اللي غادي يبيع. La demande, c'est la quantité des biens et services à acheter. يعني اللي حنا كنطلبوا باش نشريوهم، يعني الكميه ديال المنتوجات والخدمات اللي حنا كنبغيو نشريوهم. هذه هي لا دوموند. شنو حنا بحال جاي من دوموند يعني كنطلبوا، d'accord? Contre un prix donné, bien sûr, le marché qui confie un prix يعني مقابل واحد الثمن معين. شنو هو le prix? Le prix هي la valeur قيمة exprimée en monnaie des biens et services effectivement échangés. donc هي القيمة اللي كنعبروا عليها القيم ديال الحاجة. نقدر نعبر عليها بالوزن ديالها، نقدر نعبر عليها بالطول ديالها، نقدر نعبر عليها بأي حاجة، ولكن هنا في لو بري كنعبروا عليها بالقيمة ديالها المالية، يعني الفلوس شحال كتسوى en termes de flous. c'est des biens et des services، يعني هي القيمة المالية ديال المنتوجات والخدمات effectivement échangés اللي كنتبادلوهم، داكوغ؟ فوالا هذه هي ديفينيسيون دو مارشي، واحد المكان اللي كتلقى فيه العرض والطلب ديال البيان ولا سيرفيس ولا رؤوس الاموال. اوكي، نشوفوا دابا لي تيب دو مارشي. لي تيب دو مارشي ممكن نصنفوا لي مارشي selon l'étendue géographique ou là selon la nature des biens. donc la classification là les types de marchés selon l'étendue géographique يعني النطاق الجغرافي، يعني الامتداد ديال داك المارشي، واش هو غير في واحد الجهه معينه ولا غير في واحد المنطقه معينه ولا في au niveau national ولا au niveau international. donc le marché local. Donc, selon l'étendue géographique, on distingue le marché local, le marché régional et le marché national. المحلي، الجهوي والوطني، داكوغ؟ يقدر يكون لوكال يعني غير في واحد الجهه، مثلا مارشي لوكال كيتلقى فيه العرض والطلب غير ديال الناس ديال واحد المنطقه معينه. ريجيونال يعني ديال واحد لا ريجيون معينه. ناسيونال ديال الوطن كامل، يعني ديال البلد كامل كيتلقى فيه لوفر ديال الناس من على الصعيد الوطني. وكاين ايغالمون لو مارشي انترناسيونال، يعني اوفر دوموند من الناسيونال ومن الانترناسيونال، داكوغ؟ donc هادو هما لي تيب دو مارشي selon l'étendue géographique. دابا غادي نشوفوا لي تيب دو مارشي selon la nature des biens، يعني الطبيعه ديال المنتوجات اللي انا كنبيع في داك السوق. يقدر يكون لو مارشي دي بيان دو كونسوماسيون، يعني منتوجات كتستهلك، شي حاجه كنستهلكوها، يعني بحال مثلا انت ملي غتشري الحليب غادي تستهلكو، ملي غتشري الخبز غادي تستهلكو، ملي غتشري مثلا كاينين شركات اللي كيصاوبوا لي بواط اون بلاستيك غيشريو البلاستيك باش يستهلكو باش يكونسوميو باش يخرجوا لنا اون بواط. دونك هادو لي بيان دو كونسوماسيون كيتستهلكو، داكوغ؟ ما كيبقاوش
ils se détruisent. كاين لو مارشي دي بيان ديكيبمون ملي كيبيعوا لك شي حاجه بوغ ايكيبي واحد البلاصه ديالك. انت مثلا درتي واحد الشركه باش تحط فيها الماتيريال كتقادها لي بيرو هذا، كتمشي للمارشي دي بيان ديكيبمون باش كتيكيبي هذيك الشركه ديالك. انت ككونسوماتور شريتي واحد الدار كتيكيبيها، كتشري السدر، كتشري شي حوايج ماشي غتستهلكهم مي كتيكيبي لهم اللوكال ديالك. كاين لو مارشي دي فاكتور دو برودكسيون. الفاكتور دو برودكسيون كنا شفناهم هو عوامل الانتاج اللي هما لو كابيتال اي لو ترافاي. دونك هنا هاد السوق تقدر تبيع فيه، يعني ماشي كنبيعوا فيه الناس بيان سور، مي كنبيعوا فيه كان دي سيرفيس. يعني كنقدر نلاقي واحد كيقلب على واحد الاوفر، واحد اوفر دومبلوا، واحد داير واحد لا دوموند دومبلوا، دونك كنلاقيوهم. هذا السوق كيلاقي ليا مثلا اللي باغي يخدم واللي باغي يخدم، داكوغ. دونك كنسميوه مارشي دي فاكتور دو برودكسيون. كاين لو مارشي دو كابيتو. لو مارشي دو كابيتو هو البورصه كنبيعوا فيها رؤوس اموال. انت كتبغي تبيع واحد السهم ديالك ياك، ملي كتبيع هذاك السهم راك بعتي راس مال. دونك كاين واحد الطلب وكاين واحد لوفر، فيما كيكون طلب والاوفر راه مارشي. دونك ها هما لي تيب د مارشي سولون لا ناتور دي بيان. كاين بيان استهلاك، البيان بور ايكيبي، البيان بور لا برودكسيون، اي كاين لو مارشي دو كابيتو كنبيعوا فيه رؤوس الاموال، داكوغ، سولون l'étendue géographique وكاين سولون لا ناتور دي بيان. دابا غنشوفوا لا سنسيبيليتي دو لوفر اي لا دوموند، الحساسيه ديالهم انهم هاد لوفر دوموند كيتاثروا بيان سور كيتاثروا باش بلو بري. غادي نشوفوا كيفاش كيتاثر لوفر لا دوموند بارابور او بري. دونك هاد الفارياسيون ها الرياكسيون ديال لوفر اي لا دوموند الى البري طرات فيه واحد لوغمونطاسيون. الى يعني كنقول لك مثلا الاثمنه طلعوا في هاد الوقيته، الاثمنه طلعوا، الى طلعوا الاثمنه لوفر كيطلع ولا دوموند كتهبط. نشرحوا علاش لوفر كيطلع. انت كشركه ملي كتشوف الاثمنه طلعوا بيان سور كتصنع بزاف باش تبيع بزاف، باش الناس باش تبيع بثمن اللي هو طالع، ولكن لا دوموند يعني الناس اللي كيبغيو يشريو ملي كيشوفوا الثمن طالع ما كيشريوش بيان سور. كاينه لا ديمينيسيون دو بري، ملي كينهبط الثمن لوفر كيهبط. يعني انا كشركه ملي كيهبط الثمن ما كنبيعش المنتوجات ديالي اللي ديجا مصاوبهم بثمن غالي، لا كنحتفظ بهم حتى كنبيعهم من بعد. نورمالمون الشركات ما كيبقاوش ينتجوا بزاف ملي كيهبط الثمن لانهم غيبيعوا بواحد الثمن اللي رخيص. الوغ كو لا دوموند كطلع، انت كمستهلك ملي غيبان لك البري نقص غادي تطلع لا دوموند، غادي تشري بزاف، داكوغ. دونك ملي كتكون اوغمونطاسيون دو بري لوفر كيطلع ولا دوموند كتهبط، ملي كتكون ديمينيسيون دو بري لوفر كيهبط ولا دوموند كيطلع، سي نورمال. ملي كتغلى القضيه انت ما كتشريش بزاف، ملي كترخص كتشري. الشركه ملي كيكونوا المنتوجات اللي كتصنع غاليين كتبيعهم كتطلع لوفر، وملي كيكونوا ارخص ما كتطلعش لوفر، داكوغ. دابا غادي نشوفوا لا كونفرونطاسيون دو لوفر اي لا دوموند. قلنا في المارشي لوفر اي لا دوموند سو كونفرونط، يعني كيتواجهوا، وماشي ديما العرض كيكون قد طلب، وماشي يعني مره كيكون طلب اكثر من العرض، يعني الناس كيبغيو يشريو ما كيلقاوش مثلا شنو يشريو، ولا كيكون بزاف واحد البرودوي كاين بزاف ولكن الناس ما كيشريوش، يعني لوفر اكثر من لا دوموند. حنا غنشوفوا شنو كدير لونتربريز في لي دو كا. سي l'offre est supérieure de la demande للإشارة l'offre c'est un nom féminin une offre on dit pas un offre حيت بزاف ديال les étudiants كيغلطوا في هذه القضيه كيكتبوا un offre mais هي c'est une offre. donc si l'offre est supérieure de la demande يعني اذا كان العرض اكثر من الطلب l'entreprise diminue l'offre par une baisse de la production. Bien sûr ملي كتشوف ان les entreprises كيبان لهم ان العرض اكثر من الطلب كتنقص من الانتاج ديالها باش لي برودوي ديالها ما يبقاوش ضايعين يضيعوا، داكوغ. et il augmente la demande. هنا شنو كنا قلنا pour augmenter la demande ملي كتطلع لا دوموند خصنا نهبطوا لي بري، داكوغ. باش حنا نطلعوا لا دوموند خصنا نهبطوا لي بري. دونك elle diminue l'offre par une baisse de la production، كتنقص من لا برودكسيون ما كتبقاش برودوي بزاف، وكتنقص من الثمن باش تطلع لا دوموند، حيت قلنا حنا اون فوا كينقص الثمن لا دوموند كتطلع، داكوغ. l'État peut s'intervenir en limitant la production où elle peut effectuer des achats pour ses administrations. Donc l'État bien sûr ملي كتكون شي ما كتدخلش في لي اكتيفيتي ديال الشركات، ولكن ملي كتكون شي اكتيفيتي اللي ماشي هي هذيك ضروري ما l'État كتدخل، تقدر تدخل وتقول للشركه ما حبسي ما تبقيش تجي بزاف. ملي كيكون واحد العرض اكثر من الطلب كتقول لها حبسي، ما كتامرها انها تحبس لا برودكسيون، ولا تقدر تشري من عندها داكشي اللي عندها الزايد تقدر تشري من عندها بوغ سي ادمينستراسيون. وهكا l'État كتعاون هاد لونتربريز هذا باش ما تضيعش هذاك لوفر اللي يعطيه، يعني البرودوي اللي جات ما تضيعوش.
دابا غنشوفوا العكس. سي لا دوموند اي سوبيريور دو لوفر، يعني كاين طلب في السوق ولكن لوفر ما كاينش بزاف. دونك كدير لونتربريز ليميت لا دوموند باغ اون اوغمونطاسيون دي بري، حيت قلنا هنايا مني كان اوغمونطيو لو بري لا دوموند كتهبط، يعني الشركات غيطلعوا في الثمن باش لا دوموند تهبط شويه. اي اكرواتر لوفر باغ لامبورطاسيون دي بيان، وكتطلع لي زوفر ديالها باش كتامبورتي الحوايج يعني المنتوجات من عند الخارج باش تكومبلي هذاك الخصاص اللي كاين، حيت هي داكشي اللي كتقدم لوفر ديالها قليل على دوموند. دونك هي باش تلبي الرغبات ديال المستهلك خاصها ضروري ما دير دي امبورطاسيون دي بيان. هنا ليطاج تقدر تدخل elle peut s'intervenir pour contrôler les prix. دونك هنا قلنا on augmente les prix باش نهبطوا لا دوموند. دونك مثلا واحد الشركه غيبان ليها ان كتصنع مثلا ستيلوات، غيبان ليها ان الناس بزاف كيشريو الستيلوات وهي ما عندهاش ستيلوات ما تعطيهم. اشنو غادي دير باش ما تضيعش لي كليون ديالها؟ غتطلع ليهم في الثمن، الناس اوتوماتيكمون ما غاديش يشريو في هذيك اللحظه، غادي ما غاديش يشريو الستيلوات. داكوغ ابري قلنا دونك لونتربريز ليميت لي بري، كتاوغمونطي لي بري. الدوله تقدر تكونترولي ليها لي بري، يعني انت كشركه بغيتي تطلع لي بري باش تهبط لا دوموند، ما غاديش تطلع واحد البري اللي ماشي معقول، غير معقول، خص ضروري دير واحد البري اللي يبقى شويه ريزونابل. داكوغ وتقدر il peut limiter l'importation afin de favoriser la production nationale. بلاص من هاد الشركات تبقى دير لامبورطاسيون، الدوله كتقول لها لا بركه من لامبورطاسيون، كتعطي واحد الحاجه كتليميتي ليها لامبورطاسيون اللي ممكن دير. علاش؟ باش ديك لونتربريز تحفزها انها تصنع داك، يعني تلبي داك الخصاص. السيلوات ناقصين ماشي نمشي نامبورطيهم من ليترونجي ونبيعهم للناس اللي عندي الكليون ديالي، مي انا ندير دي زيفور وندير نساهم في لا برودكسيون ناسيونال. دونك هادو هما لي رياكسيون دو لونتربريز vis-à-vis la confrontation de l'offre et la demande. Il a quand l'offre supérieure de la demande, il a quand la demande supérieure de l'offre. D'abord, نشوفوا le prix d'équilibre du marché. يقدر يقول لك عطيني la définition du prix d'équilibre. Le prix d'équilibre, c'est le prix où la demande et l'offre sont équilibrées. يعني ملي كتكون la demande قد l'offre، هذاك كنسميوه البري اللي كتباع به المنتوجات كيتسمى لو بري ديكيليبر. مثلا نبقاو في مثال ديال ستيلو، يعني البري ديكيليبر الا كان دوموند قد لوفر، ستيلو كيدير درهم ونص. الا كانت لوفر يعني العرض اكثر من الطلب، اش كنديرو؟ كنقصوا كنطلعوا لا دوموند باش كنقصوا الثمن. يعني كنردوا داك ستيلو بدرهم، اوتوماتيكمون الناس كيوليو كيشريوه. حنا طلعنا لا دوموند، ها هي غتولي قد لوفر. داكوغ الا مثلا لا دوموند كانت سوبيريور دو لوفر، يعني كانوا الناس كيطلبوا السيلوات بزاف وحنا ما عندنا ما نعطيوهم، اش كنديروا؟ كنطلعوا في الثمن. السيلو غنردوه ب2 دراهم، يعني اوتوماتيكمون الناس ما غاديش يبقاو يشريو هذاك السيلو. داكوغ غتنقص لا دوموند، غتولي شويه ايكيليبري مع لوفر. هذا ليكيليبر اللي كتسعى عليه اي انتربريز باش تحافظ باش ما يكونوش عندها دي كريز. داكوغ دونك هنا غادي نكونوا سالينا على نوسيون دو مارشي، غادي تفيدكم بزاف ديال لي موديول. دونك نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان، وغادي نتلاقاو في الفيديو القادم باش نشوفوا لا فونكسيون ادمينستراتيف اون ديتاي. ومن هنا تما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.